السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ انا عارفة ان انا بقالي كتير قوي ما عملتش اي فيديوهات او اي حاجة، ده لان انا كنت اتخطبت واتجوزت كله كده في سنة ونص، فما قدرتش اعمل اي حاجة، كنت مشغولة وبجهز بقى والكلام ده. فمن ضمن التجهيزات اللي انا جبتها، الحاجة اللي كان نفسي اجيبها طبعا في جهازي وكانت اساسي بالنسبة لي وعيط لهم لازم اجيب غسالة اطباق. جبت غسالة اطباق بيكو، جبت غسالة نوعها بيكو 10 فرد نص حمل. هنعرف دلوقتي ايه النص حمل. دي غسالة اطباق بتاعتي، حبيبتي كانت حبيبتي في الاول من قبل ما تبوظ لي حاجات هقولكوا عليها في الفيديو. يعني الغسالة دي 10 فرد نص حمل. نص حمل يعني ممكن تشتغل بشوية مواعين صغيرين، مش لازم تمليها، وما بتاخدش مسحوق كتير. تمام. الغسالة دي لازم تعرفي اي حاجه، شويه حاجات كده عن غساله الاطباق قبل ما تشتريها لاي عروسه رايحه تتجوز وكده. انا ما كنتش اعرف اي حاجه، فكنت جايباها كده، بس الحمد لله جات كويسه معايا وعرفت اجيب غساله 10 فرد كبيره حلوه ونوعها كويس. والحمد لله مسحوق، بتشتغل باي مسحوق. انا بشتغل بمسحوق اسمه كلينا زي اللي انتوا شايفينه ده، وفي علبه كمان كده فيها مسحوق بودر. الحمد لله دي خلصانه، لسه هجيبها، ادعولي. ده الملح الازازه الطويله، وده مسحوق التلميع. الغسالات الاطباق طبعا انواع كتيره قوي قوي، فاكيد انت محتاره تجيبي انهي نوع وانهي نوع احسن وانهي نوع. ما ناس كتير بتنزل فيديوهات مرعبه على اليوتيوب، بيقولوا ان غسالة اطباق يا ريتني ما جبتها وغلطة عمري وجهازي مش عارفه ايه. في غسالات بيكو وزانوسي وايت بوينت واندست وفريش، كل الغسالات دي واريستون. بس انا ما جربتش اي حاجه طبعا الا دي، ده اول تجربه ليا في حياتي في غسالة الاطباق، غسالتي في شقتي. بس هي حلوه في حاجات ووحشه في حاجات. الغساله دي حلاوتها ان هي مريحاني كتير، بس طبعا كنت محتاجاها بشده في اكتر فتره في حياتي، محتاجه راحه فيها ومساعده، فتره الحمل. بس انا ما قدرتش استخدمها في فتره الحمل لما بطني كبرت، لان زي ما انتوا شايفين كنتش بقدر اوطي او اقعد ارص الرف اللي تحت ده، او ما كنتش بعرف ادخل المفتاح اللي جوه ده افتحه واحط الملح فيه، كنتش بقدر اتني للدرجه الرهيبه دي. فالحمد لله، الحمد لله انا دلوقتي ولدت وبقيت اقدر اعرف استخدمها تاني، وههريها غسيل ان شاء الله. الممنوع بقى تحطي فيها ايه؟ بوظت لي ايه؟ ما كنتش اعرف طبعا. حطيت فيها ألمونيوم قبل كده، لقيته ازرق كده واسود، وحطيت فيها ميلامين اتكسر طبعا، الاطباق اسودت من المية السخنة واتشرخت خالص واتكسروا مع الوقت، لقيتهم بيتكسروا لوحدهم كده. فما عدتش بحط فيهم ألمونيوم، اصلا ما عنديش ألمونيوم، كانت واحدة كده لله من بتاعت مامتي حماتي. وما عدتش بحط فيها ميلامين نهائي نهائي، بغسلهم على ايدي. والمفروض اصلا في الكتالوج بيقولك ما تحطيش اي سكاكين، قايلين على الحاجات اللي تتحطش في الغسالة، بالذات سكاكين بمقبض خشب او سكاكين اللي هي السيف، المقبض بتاعها بيتلزق لانه هيفك من المية السخنة. تمام. جربت انا بقى فيها اغسل الفاكهة. والله كنت بسمع على طول ان غسالة الاطباق ممكن تغسلي فيها الفاكهة وتعقم احسن ما انتي بتغسلي وبتاع، فقلت لازم اجرب. حطيت عنب، ويا ريتني ما حطيته، حطيت بسكتين عنب كبار كده وكلهم استغفر الله العظيم رميته في الاخر. ما حطيتش فيها اي مسحوق ولا اي حاجه، طبعا هي ميه بس. واستخدمت اقل درجه حراره في الغساله 30، اللي هي درجه 30 دي 35، مش باينه، ايوه دي. لقيت طعم العنب متغير جدا، ويا ريتني ما حطيته، كان وحش قوي رميته للاسف. وفادتني في حاجه، شفاط المطبخ كان طبعا كله زيوت ومدهن والكلام ده، حطيته فيها وعليت على درجه، مش مضطره كمان نعلي، عملتها على درجه حراره 70، كان تحفه، نضفته جدا. كنت هيطلع عيني، ده انا فضلت نقعاه 4-5 ايام في ميه ببريل بحاجات خلطه كتير كده، ببرسيل بخل عشان الدهون دي، وفي ميه سخنه
ما حصلوش حاجه. فاختي قالت لي ليه ما تحطوش في الغساله، فحطيته جربت، كنت خايفه قوي، ما جاش بالي اصلا، بس ما شاء الله ريحني جدا وطلع تحفه وابيض وجديد. فانا الحمد لله هي اللي تغسلهولي على طول. فدلوقتي نشغل الغساله، انا بشغل على درجه حراره 50. تمام. بنشغل نص حمل، بشغل هنا الاول وشغاله دلوقتي نص حمل. الصوره مش عارفه ليه ملغوشه كده، مش ريزولوشن مش كويسه، بس تمام اهي. بتمر على 3 مراحل، لما دي تبقى حمرا اللمبه دي يبقى كده خلاص الغساله خلصت غسيل، تقدري تطلعي مواعينك بقى، بس اصبري شويه عشان هتبقى سخنه جدا مولعه. تمام. دي عشان اللمبه دي لو في مشكله في المسحوق وكده، دي مش فاكره ليه بصراحه، مع ان الغساله في الضمان والمفروض اتصل بالضمان يشوفوا لي ايه الدنيا، بس انا اصلا مكسله وما بحبش العملاء واللك كتير والاتصالات والكلام ده. ف هي طالما شغاله وما بتنطقش وما فرقعتش ولا حصل لها حاجه، انا مش هتصل بخدمه العملاء. تمام قوي، انا ماشيه شغاله حلو قوي كده. هنا درجات الحراره بقى تزودي زي ما انت عايزه، بس انا بستخدم على طول على 50، لاني بحط بلاستيكات زي ما انتوا شفتوا جوه، ممكن اخاف يحصل فيها حاجه كمان، ده الميلامين اتدمر. فاتمنى بقى ايه، ساعات بفتح الغساله وهي شغاله جوه كده، ما قلتلكوش بقى هقفلها الاول، ما قلتلكوش اماكن المسحوق. ده مكان المسحوق البودره الخلصان عندي اللي ان شاء الله هجيبه، وده مكان مسحوق التلميع بتمليه للاخر، معمول على 4، انا قريت الكتالوج قال لي بقى على 4، ده درجة السيفتي تقريبا. هنا الرفف، السلة البسكتات دي ممكن تتخلع علشان تغسليها عادي ومش مشكلة، في ارفف علوية وفي الناحية التانية كمان، بس انا شايلاها عشان الكوبايات الطويلة اللي بالزي دي بالمنظر ده، وممكن تشيليها وتشيلي اللي تحت كمان سهلة جدا، بتطلع كلها لبره. فغسالة الاطباق مفيدة يا جماعة والله، وفي حاجات فيها مفيدة وفي حاجات مش مفيدة، فما تصدقيش اي حد يقولك غلطة عمري ومش عارفة مش هجيبها في الجهاز. لو نفسك فيها هاتيها، مفيش حاجة في الدنيا ما فيهاش عيوب، هاتيها وجربيها واستخدمي وهتريحك والله، حلوة جدا. حتى لو هي مش واخده مواعين كتير، وانت عندك مواعين كتير على الرخامه ومبهدله الدنيا، هتاخد نص المواعين حتى، هتريحك كتير. فما تسمعيش كلام حد وجربيها انت بنفسك الاول. لو عايزه غساله اطباق حلوه دوري وشوفي استخداماتنا وشوفي الريفيوهات اللي معموله على اليوتيوب، فهتلاقي انا شايفه ان بيكو حلوه. بستخدم احلى حاجه ان انا بلاقي لها مسحوق تاني، هي ممكن مكتوب هنا بصوا فينش، مسحوق ده اسمه فينش، ممكن تقريبا بتستخدم بالمسحوق ده، بس هي شغاله معايا كويس قوي بكلينه. تمام يعني هي هتعيط لو حطيت لها كلينه. لا بس الحمد لله يا جماعه، اللي عايزه تجيب غساله اطباق ما تترددش وتعمل سيرشات كتير عشان بس تعرف تجيب كام فرد وتجيبها قد ايه، وتشوف بقى الكهرباء بتاعتها في شقتها ايه ظروفها. لو عجبكم الفيديو يا بنات ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتقولوا لي ايه رايكم، واستنوني في فيديوهات تانية. واللي عايزه تسال على اي حاجه عن غساله الاطباق تكلمني وتبعت لي اعمل لي كومنت او اي حاجه هي عايزاها. باي.